السلامة، جاني vrai style. اي ندير واحد السيلفي، ندير تريكا بوتريكا، جاني السلامة. الو. هو عمل شكون فريد؟ شو عمل؟ فريد؟ انا vraiment قصاص، كنت باين نفرحك، قول لي فريد. هاني تمسخر برك، درت لك caméra cachée تاع الاخر. تاع دار زبايح؟ هذيك هي تاع دار فلاح. آه. ça va عمري؟ ça va؟ لاباس الحمد لله. قول. درت لك surprise. وجبت لي شيكولا؟ كيحال. ها؟ انا vraiment قصاص. جبت لي ريحه؟ انا vraiment قصاص. يا ادري. درت لك حاجة غادي vrai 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 تفرح. تاع ماكله ولا تاع هل تعرفني ولا بالتاني؟ لا. الله يبارك، لا ما عندنا ما نقولوا. عمل. ها؟ في ميزك شنو درت؟ ما على باليش. جبت لي شيكولا، درت لي ماكله، درت لي عم عصفور. تهضر على كرشك، عم بك عم تتعقى. انا راني صايم وانا حاب ناكل. عمل حاجة يديروها في الراس. نواظر. ايه عمل. كاسكيطه. ايه عمل. شامبو. ايه. bonnet. ايه عمل. les écouteurs. تصاور. طابوري. عمل طابوري فوق راسي. لحية. مقص. لا. شادي. لا. les receaux. لا. شامبو. لا. رجال. لا. تقاشر. لا. تيكو. لا. لا قولي لي. زيد عمل خاز عندك زوج. الزيت. لا. كامونفير. لا. عمري بزاف والله غير عييت انا، بقات لي شوية نفطر صاي. عمل عقان درت حاجة. درتي عقون من الفوق؟ شو عمل؟ درتي عقون؟ حجاب عمل تعقن كما تعقن، درت حاجة. شكون دار حجاب مخ؟ انا درت حاجة فوق راسي. طلع البدر علينا. قول والله. قسما بالله عمل. فمانيش قادر نيماجيني فيك بهذيك الصورة على بالك. عمل شعاكك هاك حد. انا نسألك سالفة، قال نسألك عندك زايبر؟ عندي جايبر. هاي بديل. عمل. بالك برك يصوني التورنادو. وصلتك عمل زايبر. اوه. صح، يقول action. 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 ايها الشعب، ايها الشعبيات، المواطنين، المواطنات، هذا البيان تاعنا تاع الحكومة تاع اليوم، ما كاش واحد يزيد يقول لي انا فقير، فهمت؟ على خاطر نتوما ماشي فقراء وما كاش اللي يكذبني. هاي عندكم l'araignée تلبسوا تريكو 9 مليون، انا بني فخور ما لبسوش، وانتم تلبسوا فيه، ما كاش اللي يزيد يقول لي فقير، فهمت؟ وهاو ال numéro، وانا نتحدى اي واحد يعيط لي، فهمت؟ وزيد تاكلوا حتى تشبعوا منا تقول لي فقير انا، زيدوا تبدلوا. ما فاش هذاك اللي غيقص برا كي داير تاع البيع؟ اتصال. الو. وين الحكومة؟ نعم، الشعب اللي يبغي يلعب. لا لا، عايش في التعب. حنا بالذات. ايوا تحوس. شنو قلت لي ما كاش فقراء؟ كاش فقراء. ما تحشمش. هضر، ما تحشمش. باش فقراء الناس فقراء كيما نتوما، روح شوف الجزائر العميقة، ولا غير زواغ اللي تبينوا في الطلاسه وكاع. لا لا لا، الجزائر شابه، وقلت لك انا هذا بيان، سيد هبط مرة قال لهم انت فقير، يقولوا ها مش فقير. كيف فقير؟ هنا قفة رمضان الناس الدمير وواحد لصق في واحد وريحه العرق باش يدوا قفة رمضان فيها شحال بصل. بصح كاين ثاني اللي يحب يدي يشري ويزيد يدي القفه ثاني من فوق. في ال collège واحد امي تقول اللي ما عندهمش نعطوهم 200,000 كاع يروحوا يدوا 200,000. عمري la boutique sauvage. ها؟ la boutique sauvage. يا على عمى. هاكا ما نحشمش بيك. قال. ها؟ كيما هكا تقلاش لي تفلكس عليك. زوجة على الحجاب يهضر ويسمع وكذا. وعمى. صاي عمري نفلكسي لي زوجات ريحة عاقلة. عمري قولي لي. وا. انا درتي حجاب بصح؟ عمى كي غاتي ولا تقام لي غاية. صح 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 صح. وعند من راك ديرها؟ عند ابراهيم. وعم ابراهيم عمى تاعنا تاع بوشار. عمري. غلي صاي غلي. عمى وراه غبنا شعر عمى هكا في الدوش وقعنا لنا هكا كغاتل. انا كنت ندير الحجاب. صاي عمري بصح normalement تقعدي به. وعمى لا ذاتنا في رمضان نقلعه. لا كل ما تركي والو هكا عمري. عمى شيرات كاع عم يدير هكا. بصح انت لا لا ماشي كيف كيف، صح يا تاني مرت خساني دارت حجاب، بصح شوف انت مرت خسان دارت حجاب جا عليها. سير سير سير، ولا بالو ولا بالو. وغادي تقلعه ولا لا؟ انا شكيت، يعطيها الصفعه هو والو. انا ما كان لا الصفعه، انا ما نسمعش، انا قصاص، سموني العيد نقلع العيد، سموني كغاتين، سموني مانيكين، نصلي صلاة العيد وندق. الغافر يعطوني الدراهم. يسمى راك تكذب ابراهيم، ويدير كراتين رخيصة برك، راك تهضري هكا باش ديري زعما العفايس وصوالح. انا ها صايب. وش قلت لك شتي فيها، انا سموني في رمضان ندير الحجاب contractuel، انا مع الحجاب خاطر نلبس السروانات تحت مزايا، انا حجاب شوشه جابتها هاكا. إيه؟ دايرة piercing هنايا وغير هاكا عامرة في الحومه، يقولوها لك اللي خاطرها مقايده artiste. عمري انا شنو قلت لي فيلم ما ديريش من دوك وما ديري في العيد ما ديريش ولا تقعد تخسري روحك ديري الحجاب، حق رب المعبود غير عيب والله. انا غادي نقلع لوالدي فليكسي تساسيقاتنا. ما نفلكسي ما والو، حق رب المعبود ما نفلكسي، انا تغني عمري انا عندي النيف. انا عندك النيف حجاب نديره في نيفك؟ لا ما بصح ماشي هكذا، حق رب المعبود هذه اهانه كانت غير مقصوده. شو الاهانة؟ هذه اهانه كانت غير مقصوده. مالك عبد الحميد حباطين هذاك؟ هو حشمي ولا غير حشمي؟ ناس راهي تشوف فينا 50 مليون راهم يشوفوا فينا بزاف. شوف تعرف تخاطب لوفا؟ لوفا الهواريه؟ واه نعرفها. لوفا ايه قالت لي ولدها بيخطبني، ما كان لا ادرى لا ولا. السلام عليكم، غادي يجي العيد نضرب بدعية عامري، parce que نضرب بدعية ونلبس هكا القهوة بالحليب والكحك، نحزم عامري وندير شعري هكا مانيكير سانيكير وندخل عند بلوفا يخطبني. السلام عليكم عامري، انت خسرت مرا صايب، انا ما بقاش سموك خسرت مرا. وانت خسرت يا حمار. انا ما نامنش، انا المهم قلت لك ما كاش فقير، راكو كاع اغنياء. تما انت ما عندكش الماكلة اليوم؟ ما عنديش والله، كاين غير قزبر في جدال. دير القزبر شري شوية ديالو ديرو بوراك، صح ربي يفطر به وزيد كول حتى ليلة 27 يكفيك. تما الجزائر عايشه غاية. لا رانا الحمد لله رانا لاباس، فهمت؟ تما مسيو سلامي قالنا تقشفوا، ما non هضرتها ما كان والو. لا شوف، لا قال لك ولا واش يقول سلال هذاك هو. تما رانا متخشفين، تما رانا فقراء. قال les associations هذوك اللي ينعلوا الشيطان كاع العام هما كاين اللي يعطيهم الصحة، كاين اللي كثر خيرهم، كما كاين واحد صاحبي مسكين اسمه وحيد كاع العام هو يوكل الناس المرضى الله يحفظه وعنده association تاع خير. mais كاين واحد اخرين كاشفينا يعطوك قفة يصور. فيسبوك، ومن بعد تلاقي مود دراهم تقول لهم ديروا concert ونديروا spectacle باش نعطوهم المرضى وما يروحوا مع صحاباتهم للبحر. ما تنعلوش الشيطان الحكومة، ما تهضروش معاهم، ما تدخلوهمش للحبس. الو ماكش تسمع. الو ال réseau، انا ندخلهم الحبس les associations دوك اللي يدوا الدراهم. الو اي كوبا. بصح عمو عندها صح، اكيد ضربه جلابه تاع الدوديه انا للشيطان، ما تقولي لي فقيرة. الو لا بغيتي تضحكي تفاجي وتفهمي. الو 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 معنا سيمو خساني وعماد بن شمي.